الشباب بيسموه الشيطان. وسقى الروض رحيقا من ندى نشر الصبح على الدنيا سنا وسقى الروض رحيقا من ندى واكتسى الروض من النور حنا. طيب يا اخواننا، في حياتكم اليوميه في زول شاف له زول لما جاي يشرب سيجاره قال بسم الله، او في زول شاف له زول لما انتهى من السيجاره قال الحمد لله؟ بتلقى بعض المضللين بيقول لك يا اخي السيجاره دي نعمه في حياتي، وفي نفس الوقت لما ننتهي منها بيرميها في الواطه وبيعفصها بقراع. علبه السجاير دي يا اخواننا الناس لو لاحظت ليها مكتوب فيها تحذير وزاره الصحه، التدخين ضار بالصحه. المنتجات التجاريه بصفه عامه، اي منتج تجاري لما تشتريه بتلقى فيه مكتوب تاريخ انتاج وتاريخ انتهاء، ما عدا العلبه بتاعت السجاير ما فيها تاريخ انتهاء. الشباب بيسموه الشيطان. فعلا هو زي الشيطان يا اخوان، الشيطان بيوسوس لك من كل اتجاه، ومخدر لايز بخش من كل اتجاه. انتشرت بصوره وحشيه جدا من مشكل الخطر على العالم عموما، وعلى الوجه الخصوصي في السودان انتشرت في الاونه الاخيره بصوره تفوق كل التصورات وتفوق كل الحاجه اللي الناس متوقعينها. الايز اخطر من كل المخدرات، لانه اول جرعه اذا كان عن طريق الحقن او عن طريق الاستنشاق او عن طريق البلع او عن طريق التدخين، كل الانواع دي انت من الجرعه الاولى مدمن، يعني ما بيديك فرصه انك تجرب. بتعاطوه بالاربع طرق بتاعت التعاطي، عن طريق التدخين وعن طريق الشم وعن طريق البلع وعن طريق الحقن. وتاثيرها اول حاجه بترفع الدوبامين، وبتعمل يا اخواننا الضغط بتاع الانسان النورمال ما بين 90 ل 120، دي بترفع ضغط الدم الى 300%. بعدها 4 إلى 5 أيام بلياليها لا ياكل ولا يشرب ولا ينام. شباب صغار صبيه اخذوا جرعه بتاعت ايس عن طريق الحقن، اول جرعه اخذها 4 يوم ما اكل ولا شرب، اليوم الخامس نقل الى المستشفى واصيب بفشل كلوي، غسلوا له الكلى، اليوم السابع توفي لرحمه الله تبارك وتعالى. نتكلم عن الاسر، لما ابنك يكون متعاطي حاجات، لما يجي يتعامل معك، لما يجي انصاص الليالي لازم تعرف هو كان مع منو، اصحابه منو، ان بيمشي معاهم منو. لما تديه قروش اعرف القروش هو شكليا بيصرفها على شنو، على لبسه، على تفاصيل اكله، على التلفونات. في عدد من الشباب جابوهم من مناطق التعدين، عدد 30 شاب ديل جو بفشل كلوي حاد نتيجه لتعاطي المخدرات. وطبعا نحن مشينا مناطق التعدين في عدد من الولايات، لقينا تجار المخدرات في مناطق التعدين اكثر من تجار الذهب. عشان كده انا بنصح ولدك لو قال لك ماشي الذهب، لو ما عنده وازع ديني ما تخليه يمشي، لانه بيستدرجوه. قبل ايام طبيبه قتلت بسبب هذه المخدرات، وجرائم كثيره من اغتصاب، ويمكن قبل ايام برضه في الكلاكله واحد انتحرت، وعروس انتحرت. لماذا؟ لانه اخوها قام باغتصابها، ولما سالوه ولما تم القبض عليه وجدوه تحت تاثير المخدرات، مخدر الايس. ده يا اخواننا شاب سعودي وعندنا زيه كثير، يعني بعد ما ضرب الايس الشو حرق الاسره كلها. يقتل امه وابيه واخته واخيه حرقا بسكب البنزين عليهم في نهار رمضان، وحرقهم في احدى غرف البيت بعد احكامها ومحاصرتهم فيها. حدث ذلك وهو تحت تاثير مخدر الشبو او ما يعرف باسم كريستال ميث. كان بتباري فارغين جنبهم تتعطل، اعرف انه قلبك كان مدور وبطل، اجهزه المناعه وكل شيء بتعطل، كانت من حبه وبنقش عم تسطل. ما وريتك انه اللي بيخزلوك الاقرب، وما قلت لك انه السيئين كالعقرب، قالوا لك تناسى المشاكل واشرب، ما وروك انك في النهايه بتقرب.